رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي ومن ذريتي ربنا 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 وتقبل دعاء وتقبل دعاء وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي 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 وللمؤمنين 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 يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا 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 آتنا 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 في الدنيا
في الدنيا في الدنيا حسنة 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 وفي الآخرة وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة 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 وقنا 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 عذاب النار عذاب النار عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله